كيما يقول لك la confiance شوية. Résultat هي اللي خرجت يلعبوا بالتسرع وكلش. ماتش ما كانش لينا سهل، حنا رانا نفواياجيو مليح، ça fait 4 ولا 5 ماتش رانا à l'extérieur، نكونوا رابحين يعاودوا يقاليزيونا. اليوم تعهدنا باللي لازم ما نونكيسيوش. الحمد لله نشكر كامل اللاعبين و surtout الانصار يتلقنوا 800 كيلومتر نقلوا لمدينة وهران، ونحيي كل انصار مولوديه وهران ونسلم عليهم بزاف بزاف. السلام عليكم.